بابا، اول يوم عرضوني للعرس، تسمى راح نقلبوها كيما العاده. تسمى دوك انت كل صيف هكذا تبقى غير تروح للعرس تاع الناس كي البهيم وتفرح لهم، وانت وقتاش تجي دالتك وتتزوج؟ يا بابا، ولي يهضر لي على زواج. بابا، وليت ما تحشمش. حشمنا حشمنا حشمنا، خلاص ما حبيتش تفهم روحك. كبرت وصحابك كامل تزوجوا، واش رايك نزوج لك؟ وا بابا، صح، لنفترض اني تزوجت، وبنت الناس هذه وين نحطها؟ نحطها فوق راسي بابا؟ سهلة هادي، نعطيكم chambre في داري هادي وتعيشوا chambre، تسمى نعيشوا فيها كي القطوطه بابا، ها مياو. وصح تاني كي نجيب بنت الناس هادي واش تاكل؟ تاكل الحجر ها ولا تاكل الرمل بابا؟ هاد صوالح ساهلين، انت اسعى وربي هو الرزاق. روح دوك البس ال costume تاعك نروح نزوج لك. او بابا هذا اهدر يحضر، ما عنديش marche arrière، marche arrière تاعو مكسرة. هيا d'accord بابا، هيا نتكل على ربي، هيا يلا. A few moments later. Donc السلام عليكم، اليوم جينا بالحسب ونسب باش نطلبوا يد بنتكم لوليدنا حميد. مرحبا بكم، الله يبارك. نسقسيك يا وليدي، وين عرفت بنتي هذه؟ بنتك؟ اه، ما نعرفهاش هدايا، jamais شفت كاع المخلوق هذه تاع بنتك. كيفاش ما جيت تخطب؟ كنا قاعدين في الدار انا وبابا، حكمنا ال vide، قال لي واش رايك نزوج لك؟ قلت له OK، قال لي يلاه، قلت له يلاه. صح وليدي، ياك الدار عندك؟ لا لا، ما عنديش، عندي chambre صغيرة كي الكوخ، انا نشوف فيها كي الدجاج وخلاص. معليش، والطوموبيل عندك؟ كيف كيف، ما عنديش. والخدمة عندك؟ ما عنديش. إما لا، كل شيء مبروك عليك يا وليدي. أو كيفاش هادي كل شيء مبروك هكذا وقبل؟ او هذا توسوست له بابا، على بالك بين بنته هذه سلعه خرده. جا هو فرحان، ها فرحان كي جا راجل يقصد بنته حاب يليكيديها. هو بين بنته بابا هذا عنده défaut de besoin. شوف عمي، جد يمات كل شيء مبروك تاعك هذيك خليها لعندك، وزيد خلي بنتك لعندك، ما تدصرنيش، ما نعرفك ما تعرفني.